السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة كيكة باردة. أول شي نخلي كوب مبروش، هنا نضيف خاشوقتين نشا، هنا نخلي نص كوب شكر، وهنا نخلي كوبين من الحليب، وهذا الكوب الثاني، وهسه نخليه على النار. هسه نضيف ظرف فانيلا، وهنا كملت عندنا وراح نطفيها. وهنا بعد ما طفوها هي وحارة تخلون قشطة. هسه تظلون تخبطون بيها، وتظلون تخبطون بيها لحد ما تذوب القشطة. وهنا تجيبون اي بايريت وتخلون طبقة كاملة وتسووها بهذا الشكل. هنا عندنا بسكت نكسره بهذا الشكل. هسه نضيف طبقة أخرى على البسكت. هسه نكسر البسكت ونضيفه، نضيف طبقة أخرى والأخيرة، وهسه نضيف مبروش، وتخلون البسكت مطحون بالكاكاو، وهذا الشي اختيار انتم بكيفكم يعني. وهسه نخليها بالثلاجة مدة 3 ساعات. هسه طلعت الكيكة عندنا بهذا الشكل، ولا تنسونا باللايك والاشتراك. اتمنى كل ما يشوف هذا الفيديو خلي اشتراك، وامانة كل ما يشوف هذا الفيديو خلي لايك واشتراك، عمود نستمر وياكم بالفيديوهات. باي باي.